جماعة نحن وصلنا على البيت ولقيت ماما وبابا مجهزين هدية النجاح. هاي هديتك يا تالا، يلا افتحيها، أنا فاتحتها ومشغلت لك إياها كمان. نشوف. سماعات بلوتوث. ايه. يسلموا يا ماما وبابا. الله يسلمك يا رب، ومبروك النجاح ومبروك الهدية يا تالا. الله يبارك فيك، الله يرزقكم يا ماما وبابا. الله يسلمك. ليكي عجبوكي؟ كتير كتير عجبوني. بيطلعوا أضوية ملونة كتير حلوين. ها الله يرزقكم يا ماما وبابا. ايه. لا تنسوا تعملوا لنا like و share و subscribe واشتركوا بالقناة ولا وألف مبروك لكل الناجحين إن شاء الله يا رب. يلا bye bye، بشوفكم في فيديو جديد.